القصة ديالي بدات ملي كنت كنقرا، وكان الزمان شهر 4، كانت الشميشه بدات كتدفى والوريدات كيخرجوا، الارض بدات كتخضار والجو كيدفى. كنت واحد البنت داصره كنطير مع الطيور، كنت دايما جايبه التبريه لدارنا ودايما واكله العصا، ولا هذيك العصا بغات تاثر فيا، بالعكس عاد ما كنزيد عاد ما كنتمجهد وكنكسيري. كنت ندير يدي في المقله ديال الزيت ونقول الله باردة. كانوا عينيا كيدوروا بحال دوك التقابي ديال الصفاره ديال الكوكوت بدون توقف. ديماريت ملي كانت عندي 10 سنين، كنت كنكون غادية للمدرسة وندوز على البلدية ولا المقاطعة ولا البلاصة اللي فيها داك الورد الاحمر، ونقطعو نحكو في يديا وندير به العكر وندير به شوية الحنيكات. كانت عافيتي ما يطفيها الماء. ايوا عكرت بالمسكه ديك ديال التريال، عكرت بالستيلو، درت الصباغه ديال الضفار ال French بال blanco، ما خليتش ما درت، حيت المكياج كان من الممنوعات. الا مشاو حتى لقاوه عندي والديا غيحطوني في الخيرية. ومع الاسف ما كانت عندي لا اختي كبيرة لا مرت خويا لا حتى شي وحده زعما شابه يكون عندها المكياج ونشدو من عندها ولا شي حاجة. كنت غير انا وامي في الدار وجوج خوتي كبر مني دراري. كانوا خوتي صعاب بحال باب الحارة. ايوا دازت الايام ودازت الشهور وكبرت ووليت كنقرا في ال lycée، وليت مراهقة، ولا بامكاني يكون عندي العكار، مرة ال gloss، مرة داك labello، مرة شي حاجة خفيفة. صافي وليت كنتجرأ نشري العكر ونخبيه معايا في ال cartable ديال المدرسة ديال القراية. نخرج من الدار ونديرو ونمشي ندوز به ال lycée ونبغي نرجع ونمسحو. عمرني ما نسيتو ولا وقعت في الغلط ولا دخلت للدار بيه. وصلت لل sixième وبداو البنات صحاباتي كينصحوني نقاد الحجبان ونحيد ال moustache. انا كنت واحد البنت مزغبه بحال الكيويه. الناس الا كان خصهم يديروا الليزر، انا خصني نعس في السطاح في الليل في شي عاصفة ونتضرب بالبرق والرعد، يلا يتحيد لي هذاك الزغب، اما الليزر ما غيقدر ليا والو. المهم صحاباتي قادي هذوك الحجبان، واش هذوك حجبان ولا فتات الشطبه؟ اويلي على فزاعه، حيدي هذاك ال moustache، العكر حمر وال moustache خضر بحال شي متحول. اش هاد الحالة، اش هاد الشوهه. كثروا عليا البنات القيل والقال، اما انا كنت كاع ما كنت حاسه كاع بهذاك المشكل. حتى لواحد النهار قررت نتخلص من هاد العقدة، وكانت وحده بيناتنا هي اللي كتصايب لينا الزغب كاملين البنات تاع ال lycée، تحيد ليهم بالخيط. كانت فنانة في الخيط ونتافو كلشي، محيده ال lycée كامل الحجبان. صافي بقيت كنفكر شي 15 يوم، وانا اليوم نقادهم غدا نقادهم، اليوم نقادهم غدا نقادهم. وهي كتقول لي زيدي نمشيو للطواليت نقاد لك حجبانك، زيدي نمشيو لهنا، زيدي لهيه، زيدي نقصهم لك غير شوية. كنقول لها لا، غيعيقوا بيا مالين الدار ويلي باينين ومعيقين. كتقول لي راه نقص لك غير شوية، راه ما غادي تخافي حتى حاجة، كل مرة نقص لك شوية، كل شهر نقصي شوية، ما غيديو ما غيجيبو من التغيير، ما ديريش لهم غير تغيير مفاجئ. قنعتني بعد المفاوضات وداتني واحد النهار من الايام لواحد التيره مورا ال lycée فاش كنت كنقرا. قلت لها ما بغيتش تقديهم ليا في الطواليت لا عاش ولا كان. امشينا جلسنا فوق الكارطابات ديالنا، هزت داك الخيط ولواتو على يديها بواحد الطريقة معينة وتكيت. حنا جالسين غير فوق واحد جوج حجرات، وتكيت عليها وبقات هرطت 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 حتى حشت داك ال moustache كله، وانا كنغوت ويك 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 ويك. جاني داكشي صعيب ومؤلم الى حد كبير. كتحش ليا شوية ونقول لها بلاتي ارتاح، ونبقى نحط يديا باش نبرد هذيك البلاصة، وهي تجبد ليا واحد القرعة ديال déodorant. قالت لي هاكي هاد القرعة بعدا حديد، حطيها عليك بردي بيها. صافي كنبرد شوية وتحيد شوية، نبرد شوية وتحيد شوية حتى كملته. وهي تسمح لي بالنظر. في الاول دارتها معايا ما غادي تشوفي في المراية حتى نكمل لك. اللي سمعها يقول دايرة لي تجميل الانف. صافي عطاتني ديك المراية المدوره وانا نشوف، وهزيت عينيا وكنشوف هذاك المنظر الجميل. ما كنتش متخيله ان هذاك ال moustache تاع المشة ناقص ليا واحد 90% ديال الجمال الرباني اللي عطاني سيدي ربي. اش هاد الانوثة تكبات عليا، دوك البلايص باقيين شوية حمرين ودوك الشفاه يلاه بانو وما تيقتش. الله، قلت ليها سيري الله ينقي طريقك من الشوك، الله يعطيك الخير بعدد هاد الزغبات اللي حيدتي ليا. قالت لي يلاه تكي، راه كنقول لك راني فنانة، تكي دابا نصاوب لك الحجبان، حطي راسك على فخضي. لا، قلت لها لا، حتى نمشي بعدا للدار ما يديو ما يجيبو عاد ندخل في الحجبان. قالت لي راه حتى حد ما غيرد البال واش حيدتي ال moustache، انا نحيد لك الحجبان نقص لك غير شوية. قلت لها حلفي بالله ما تدخلي فيهم. قالت لي والله ما ندخل فيهم. وهي تهز واحد النتاف وهي تجبد اول زغبه، دارت ليها طرن، سمعتها بحال جبتي السلك ديال الحديد، وانا نطير بالالم وبقيت كنقز حداها بحال ديك الفريته اللي كتلوحيها في المقله، قش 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 قش. قالت لي مالكي؟ اللي سمعك يقول حيدت لك عرق من وسط دماغك ولا وسط عقلك، ولا حيدت لك صاحبتي ال ceinture ديال الظهر. قلت لها هادشي كثر من ال ceinture، حيدي ال ceinture ولوحيه للكلاب ياكلوه، ولا هادشي باش حسيت دابا. صافي بقات تحيد وحده ونبكي شوية، وتحيد وحده ونبكي شوية، وتحمست بزاف شوية، ما بقيتش كنحس بالالم بزاف، وكتحط عليا ديك الحديدة ديال داك ال déodorant باش كتبرد عليا، وبقات غادية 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 وكتدخل. قلت لها هياتا عندك تدخلي بزاف، راه المراية نشوف. قالت لي لا، القاعدة ديالي انا هي ما تشوفيش المراية حتى نكمل ليك، اصلا انا دابا كنحيد لك غير داك الزغب رقيق اللي في الجوانب، مازال ما دخلتش كاع في الشكل ديال الحاجب. وبقات هادي تنفع هادي تضر، هادي تنفع هادي تضر، وهي تسالي وهي تجبد واحد الكريم داك اللي فيه الخضر والصفر اللي كيدير 10 دراهم ودهناتو ليا على حجباني. قلت لها راني نشوف المراية. قالت لي مازال بلاتي تتحيد الحموريه والتهيج عاد نعطيك المراية باش تشوفي النتيجة النهائية. ايوا بقينا مجمعين انا وياها بين ما تمشي الحموريه. صافي وهي تقول لي نوضي تشوفي النتيجة، وهزيت ديك المراية المستديرة الصغيرة وانا نشوف فيها وانا نقول ويك ويك عباد الله، ويك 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 ويك. خرجت عليا بنت الحرام. ويك ويك اليوم غنبقى نقلب فين نبات، واش باك وامك غيقبلوا عليا؟ والدموع الدموع كيهبطوا، عين تبكي وعين ناشفة، تبكي وحده حتى تسالي وتبكي الاخرى وتنشف الاخرى وتبكي تاني الاخرى. ما بغاوش يحبسوا ليا الدموع والبكاء الشديد. ندمت حتى نعست، حطيت راسي فوق ركبتها وخليتها دير لي هذيك الحالة. قلت لها واش هادو حجبان؟ اش هادشي درتي ليا؟ دارت لي الفورمة ديال المقص ديال الضفر محلول، الفورمة ديال حرف V. اش هادشي درتي ليا عادي الله؟ حشمت نقول لك لاش تيشبهوا، حشمت. يا ربي اش غادي نقول لامي، يا ربي اش غادي نقول لخويا، يا ربي نكون غير كنحلم. صافي هي كتقول لي بعدي مني من الصباح وانا هنايا حاضره عليك تضرني راسي، وكتقول لي ما عجبوكش كنتي اللي بغات نتفيهم ديك الساعة. انت مني بنت داركم وبنت الناس والشريفه العفيفة ما تقيسي حتى زغبه كاع، ماشي باغا شوية هكا وشوية هكا. دابزنا انا وياها وتنقرنا مزيان. صافي هي تقول لي شوفي هانتي بلا ما تعيق بك امك ما يديروا لك والديك شي حاجة، راني نعمرهم لك شوية بالقلم، داكشي اللي حيدته من الزغب نردو لك نرسمو لك بال traçage ديال الحجبان. صافي وبقيت نعس وهي كترسم ليا وتعاود وتمسح وترسم وتعاود وتمسح وترسم اللي رسمته. نطلع على المراية ولقى راسي بحال حجبان الجن. اش هادشي؟ اش هادشي رسماني الحجبان بالكحل؟ واش انا جن؟ وسليمان سير بحالك، هاد الدار ماشي ديالك. غنمشي للدار وغيجريو عليا البراش ديال الدرب اولا بالحجار، ثم امي وخوتي. اما با خلاص، با غادي يعلقني منهم في القواس ونكون عبره لمن يعتبر. يتفرجوا فيا سلا والرباط القنيطره وما جا وراهما، اللي غادي واللي جاي، العادي والبادي، واللي يسوى واللي ما يسواش. الدابزنا انا وياها وقالت لي سيري عطيني باتساع هاد الهبيله، سيري بعدي مني. تقاتلنا في ديك الطريق ورجعت في حالي لل lycée ودخلت للطواليت وبقيت كنطلب البنات، ربي مراية الله يرحم والديك مراية، ربي مراية الله يرحم والديك مراية، حتى عطاتها لي واحد البنت. وبقيت كنشوف وكنقول اش غادي ندير. انا كنرسم بواحد القلم عطاتو لي وحده وانا كنبكي. كنقول يا مالك اختي اش عندك؟ لا والو اختي غير غرني الشيطان وانا نوض حسنت هاد الحجبان، طيرتهم من الجدر. شوفي يا اختي رققتهم درت حرف V، داكشي ديال 2003. واش غادي ندير دابا الا حصلتني امي ولا شي واحد؟ انا كنت باغي غير نقيهم هما وال moustache، نشكي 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 ونقول ما شكيتش ونبكي هيق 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 ويحزروني البنات. صافي اللي عندها شي ابداع في الرسم رسمت لي في هذوك الحجبان، تمسح وترسم تمسح وترسم، كلشي البنات ديال lycée جربوا فيا. حتى دارت لي وحده رسمت لي شوية بالقهوي وجاو لا باس بهم، لا باس بهم وصافي. وصلت 6 د العشية وما بقى مازال فين نزيد، جهد اللي ما يبات في هذاك ال lycée، ما عندك فين تزيدي مورا 6. وبقيت جالسة في داك التروطوار برا، جالسة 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 حتى تقرب يخوى ال lycée، وقلت نوضي سيري لداركم وواجهي المصير ديالك الواقع المرير. متقله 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 متقله، وصلت للدار مع 6:45 ودخلت، هبطت الشعر على القصه، هبطو حتى عييت، ما درقش ليا دوك الحجبان. وجهي اصلا كان باين فيه الاختلاف لانني محيده ال moustache، ما عمري حيدته، عاد الحجبان. صافي مشيت، قالت لي امي راه هو اتاي في الكوزينة وراه شي مسمنات ديال الشحمه صايبتهم، كوليهم، خليت لك حقك. هزيت داكشي وانا ناكلو في الكوزينه. قالت لي امي مالكي من دار لدار عمرك ما كليتي في الكوزينه؟ وحنا كوزينتنا ما كان ليها لا salle à manger لا طبيله لا والو، كان فيها غير ال potager وكانت صغيره، ما كاينش فين تاكلي فيها الا بقيتي واقفة وصافي. كناكلو في واحد البيت ديال الكلاس فيه سديدرات والطبيله. صافي قلت لها غير خليني امي بغيت ناكل هنايا واقفة في ال potager. قالت لي تاكلي واقفة مالكي مكاجيه؟ اجي جلسي كولي باش تعرفي الماكلة منين دازت، راه المسمنات مقرملات على مزويناتهم، عامرين بالشحمه وفلفله والبصله والزيتون الخضر، داكشي اللي كيعجبك، اجي جلسي تاكلي حدايا. قلت لها امي واش بغيتي شوية نجيبو لك؟ انا بغيت ناكل غير هنايا واصلا عندي الحفاظه. وانا كنت ما بيني وبين الحفاظه الا الخير والاحسان، كاع هذاك هم فيا. صافي كليت ديك المسمنه لويتها، نتوما مالين الخير، وشربت داك اتاي وشربت الماء وقلت الحمد لله ومشيت جلست كنتفادى ما امكن نشوف امي ولا تشوف فيا. عشية جاو خوتي ومشيت لواحد البيت انا ديال الضياف كنحفظ فيه، هازه الكتوبه، ما عرفت لا فين وصلنا لا اش من درس كتبنا لا والو. انا ما كنتش كاع كنقرا، ما كنتش كندخل قليل. صافي بقيت كنقلب دوك الوراق، قش قرقلش ديال الوراق، قش قرقلش، مرة نرسم مرة نكتب مرة نلون دوك الشخصيات اللي كاينين، كل مرة اش كندير غير باش ندوز الوقت. شديت داك السي محمد اللي مرسوم في la boîte à merveilles، درت ليه الشعر، درت ليه الحلقات، درت ليه العكر، رسمت ليه في ديك الفويقيه حتى قديتو رديتو على مزويناتو بنيه، غير باش ندوز الوقت وما نتفادى ال contact مع دارنا. وصلت شي 10 د الليل، دارت امي العشاء وجدت الطاجين والخبيز كلشي هو هذاك، كاين با كاينين خوتي خاصهم يتعشاو. وهي تجي تطلع ليا من البيت تاع الصاله، قالت لي حتى لمتى غتبقاي انتي معزولة هنايا؟ واش فيك الجدري ولا فيك الطاعون؟ خايفة لا تعادينا ولا نعاديوك. قلت لها امي راه عندي الحفاظه والامتحان نهار الاثنين، خلينا امي نحفظ. قالت لي ما مولفاهاش ليك، كنتي كديري هكا دايما انتي وخوتك، كون واحد الطبيب ديال القلب وواحد pilote. صافي نقولات شوية ومشات، انا ما نظرت لها ما شفتها ما هضرت معاها، حادره عيني في داك الكتاب كنشوف فيه، ما خليتهاش تشوفني كاع. صافي حطوا الناس العشاء وقلت لهم دابا نجي دابا ما نجيش، وهي كتنقر قال لي واش حنا غنبقاو نعزلو ليك ولا نتسناوك ولا جي تاكلي؟ ونقروا عليا مزيان. ما مشيتش، الا جاوبتهم راه جاوبهم الحيط. حلفات امي قالت لي والله لا اللي هوال وما تجيش تاكلي الا خلينا ليك فرتيته. قلت لها ماشي مشكل، ما بغيتهاش كاع، لا تخلوا ليا والو، انا اصلا غادي نسهر هنايا وغادي نبقى نحفظ حتى للصباح ان شاء الله. صافي امي قالت وقيلا هادي فاق ليها الضمير ديال القرايه، الضمير التلميذي استيقظ في بنتي. صافي وهما يمشيو تعشاو مجمعين وكيتفرجوا في التلفازه. دازت ديك الخبر ديال نصاصات الليل، نعسو، كل واحد مشى لبلاصتو. حطت امي داكشي تما في الكوزينه. صافي مسكينه حسيت بها حتى طفاو الضو كلشي نعس، وهي تجي تدق عليا بشوية دق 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 في الباب. قلت لها نعم امي. قالت لي شوفي ابنت الحرام، راه واخا خلفت راه خليت لك شوية د اللحيمه وحقك والطاجين وخبيز راهما في الكوزينه. صافي مسكينه حلفت تاعيت وهكاك خلات لي حقي، كليت هذاك الشيء. وما غنكذبش عليكم، الا دازت يومين مورا ما قديت هذوك الحجبان ما عمر امي ما شافت فيا شوفه مطولة، كنتفاداها قدر الامكان، لدرجة جاوب ال week-end هذوك الايامات جاوب ال week-end. مع ذلك ما خليت طلعت ليها الزرابي للسطاح، ما خليت شقيت ليها، ما خليتش ما درت، ما خليتهاش تشوفني. زيف حياتي درتوه هبطو على حجباني، وكنتفادى الهضرة معاها المطولة واخا صعيبة ولكن درتها حتى النهار الثالث. وهي تجمع معايا في الكوزينة. كنت كنقطع ليها الخضرة، قلت انا نقطع لها الخضرة قبل ما تجي ونمشي نهرب. كان الكسكسو، نسيت راسي وسهيت وتحمست، نسيت راسي اش دايرة. وهي تجي وبقات مجمعة معايا وانا مدورة وجهي لجهة الشرجم ديال الكوزينة، وضرب فيا داك الضو الشميشه ديال سيدي ربي. وهي تشوف فيا شوفه مطولة، قالت لي زكاي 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 زكاي. قلت لها اش ياك ما قطعت لك ال courgette غليظة، ولا ياك ماشي القرعة الكبيرة امي الحمراء، وقيله ما كتقشرش. قالت لي انتي اللي ما كتقشريش، اش هذيك الحالة درتي في وجهك، مالكي منتوفه بحال نتخو عليك الماء الطايب، حسنتي حجبان كالكلبه، هادشي اللي كان ناقصك الله يقطع لك الجدر. الا شافك باك لا انا لا انت في هاد الدار، اما خوتك غير ترحمي على راسك. باركه هداك الشيء اللي بقى، اش خصك القنه السواك والحنه. وهي démarrer ديك امي وما سكتاتش، كي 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 كي، قال ما قال، قلت ما قلت. سمعوني الجيران وجيران الجيران موالين الحوانت، كلشي الناس جابوا خباري بلي راه حيدت الحجبان. امي كان فيها واحد الحاجة زوينة انها ما كتضربش، ما ضربتني ما قاستني. المهم مشيت صايبتهم بالقلم الكحال وجيت وقفت حداها وقالت لي هذاك الشيء اللي بقى ليا، جيتي بحال سكن تروح تريح، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حجبان الجن بحال رسمتيهم بالحموم، غسلي عليا هذاك الشيء. ايوا بقيت ومسكينه بقات مدرقه عليا. فوق ما جا با كتقول لي سيري للكوزينه تعزل ليا ما كلتي حتى نبتو دوك الحجبان. ودازت هذيك الكارثة ودوزاتها ليا امي مرور الكرام. المهم هذه كانت غير وحده من بزاف ديال البساله اللي دوزت، وعمرني مازال ما حطيت فيهم من التاف ولا الخيط حتى كبرت وخرجت على طوعها، صافي وليت ديال راسي ديك الساعة وصافي وليت شابه. اما ال moustache ما بقيتش قادرة نتحمل راسي به من نهار حيدتو ليا صاحبتي، غير كينبت كيبدا يبان لي راسي وليت بحال شي مراهق صغير، يلاه بدا كينبت ليه ال moustache. صافي هي هذيك، دازت الايام والشهور، دازت السنوات، دوزت ال sixième، دوزت الباك، دوبلت في الباك طبعا، شكون كيدوبل في الباك غير بحالي وكثر مني. ودرت la fac، جايبه الباك بواحد الغيظه وانا ندير la fac. صافي بدات ديك المشية ديال la fac سير واجي ليها، كاع ما قريت حتى في ال lycée نقرا في la fac. ايوا تبدلت عليا الطريق، ما بقيتش كنمشي ونجي ال lycée، وليت كنمشي ونجي la fac، الجامعة والمستوى الجامعي، وكبرنا وما الى ذلك. البنات اللي بحالي صحاباتي كانوا اصلا الطيران بحالي، ها اللي تصاحبت مع الطلبة، ها اللي تصاحبت مع الدراري ديال الحي الجامعي، كل وحده اش دارت. انا كنت كنشوف بعيد كنقول الطالب مازال واحد في راسو، لا غنتصاحب مع شي موظف ولا شي استاذ ان شاء الله ولا شي حاجة. صافي بقيت غادية جاية وكيبان لي ديما واحد البوليسي في واحد ال rond-point اللي قبل la fac، مرة كنشوفو في هذيك ال rond-point. شي شهرين وانا كنشوفو في نفس ال rond-point، ما كيتبدل ما كيتغير، طول العرض والارتفاع والمساحة والجمال، واحد السموريه كانها الذهب. اما السنينات الجوهر مستف في الخيط. ايوا كان واحد الشارع قريب لهداك ال rond-point فيه المحلابه وفيه شي محلات على حسب الطلبة حيت قريب la fac. وليت انا فين ما ندور نجيب معايا قرعه ديال les pâtés، paquet ديال les pâtés، ديك الماكلة ديال الحوت ديال المشاش ديال 5 دراهم. فين ما كانت عندي شي 5 دراهم تمشي في هذيك الماكلة، ونهزها ونجيب واحد ال papier aluminium ونحطو نكب فيه ديك الماكلة ونبقى بس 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 نعيط على المشاش ديال الدرب، ماشي ديال الدرب ديال هذيك البلاصة. كنقول يا ربي شي نهار يدور عيني ويشوفني كنعطي المشاش، يعرفني مرهفه الاحساس ويحبني. ما خليتش ما عطيت لدوك المشاش les pâtés، داكشي الحرش، داكشي اللي كيكون مخلط، الفرماج، كلاوني وساسوني. نحرم راسي انا من الكاسكروت ديالي ونعطيه ليهم. وتقولي داك البوليسي واش دار شي حركة ولا شافني ولا انتبه ليا اصلا واش كاينه في الوجود. شفت حتى عييت وقلت هادشي ما يمكنش نخبيه في قلبي، وانا نمشي عنده واحد المرة. قلت ليه الشاف، قال لي نعم الاخت. بعدا مع هذيك الاخت خوا عليا السطل ديال الثلج، السطل ديال الماء القاطع. قلت ليه عافاك بغيت نسولك الا جات على خاطرك الشاف ديالنا. قال لي اش كاين؟ قلت ليه عافاك بغيت غير نعرف فين كاين الطاكسيات ومنين غادي ندوز. قلت ليه عافاك اخويا الا بغيت نمشي لحي القديد. قال لي كيفاش؟ قلت ليه حي القديد. قال لي واش انت جديدة في هذه المدينه؟ قلت ليه هي انا بغيت نخلق الجدل والحوار وبغيت غير ندير معاه موضوع. قال لي ما كاينش شي حي سميتو هاد السمية هادي، وبقى كيضحك. انا تعمدت نجيب شي سميه كتضحك. قال لي ما كاينش شي حي سميتو القديد اصلا هنايا، واش غلطه في السمية ولا شي حاجه؟ قلت له لا، راه واحد الحي انت كيبيعوا فيه داكشي ديال الجلد والصبابط والصيكان بحال داك باب الحد ديال الرباط وداك الشيء ودوك السواق بحال هكاك داير. قال لي لا لا ما كاينش، سيري تتعرفي السمية الحقيقية واجي قولها لي ونوريك، اما هاد السمية ما عمرني سمعتها. قلت ليه صافي سمح لي الشاف. قال لي هانيه، وهو يبتسم تما فين شفت انا الاسنان المتراصه البيضاء الجميلة. صافي ومشيت بحالي، قلت اليوم كلمة، غدا جوج كلمات، بعد غدا جمله، النهار اللي تابعو انشاء، حتى نبقاو ندويو انا وياه، حتى حاجة ما صعيبة. صافي السيد وليت ما لقيت مازال ما نقول ليه، هو بوليسي الا طفلت عليه راه غادي ندبر فيها. وبقيت شدها في قلبي وحبيت واحد الحب عمرني ما حبيت به شي حاجة، بغيته لدرجة كنحلم به الليل والنهار ونفكر فيه. البراد داتين نشوفو فيه كيكة، الخبز، المسمن ديال امي ديال الشحمه نديرها ويبان ليا فيه البوليسي كيدير ديك ها الاشارات لعباد الله باش يدوزو، وديك يديه بحال كيديرها وسط قلبي. حبيته وبغاوه عظامي. صافي وانا نقول والله تندوز للخطوة الموالية، اش غادي كاع يوقع، واش غادي يطرا، ربحه ولا ذبحه في هاد الحياة. وانا نقول شوف انا تبارك الله فتاة باقي صغيرة وعطاني ربي ما تيسر من الجمال، ماشي شي وحده عندي شي حاجة خايبة ولا والو. كيشوفني كنعطي المشاش مرهفه الاحساس، بقى صغيرة كنقرا في la fac المستوى الجامعي ما شاء الله عليا. صافي 100,000 واحد يتمناني، l'inspecteur يتمناني انايا، ماشي غير البوليسي، ووالي الامن يتمناني تبارك الله. صافي هو يتنز عليا راسي واحد الطنزه كبيرة وبياني العجل، وانا نشد واحد الورقة وكتبت فيها النمرة ديالي 06 كذا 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 كذا، كتبتها بالخط العريض وب stylo rose باش نطفي ديك اللمسة ديال الانوثة زعما. هو بوليسي حرش، نعطيها انا الملوسيه والنعومه باش يجي داكشي متكامل. وانا نكتب ليه السلام البوليسي، انا اللي سولتك على حي القديد، انا كنبغيك بزاف، عافاك اتصل بيا. من الاخر الجبهة والسنطيحه، السنطيحه عندي في ولادي دقي فيها مسمار ويعوج المسمار وتهرس المطرقة وتبقى جبهتي واقفة صامده. مشيت واحد يومين وانا كندوز محداه ما قديتش نعطيها ليه حتى النهار الثالث. وانا نمشي قلت له خويا عافاك نسولك الشاف ديالنا؟ قال لي نعم. قلت له واش ممكن تشد من عندي هاد الورقة؟ قال لي لا ديالاش كذا كذا. زربت عليه ولحت عليه في يديه وانا نمشي بالزربه، ما درت ما تلفت ما عرفت واش لاحها ولا هزها ولا دارها في جيبو ولا قطعها ولا سبني ولا الله اعلم. مشيت وسديت عيني وسديت فمي وسديت ودني وسديت كاع التقابي، وبقيت زدك هذاك هذاك زدك هذاك هذاك مع الطريق كنجري الهروله حتى دركت ما بقيتش كنبان. وجلست في دارنا غبرت 15 يوم، ما مشيت la fac، ما قريت، ما دخلت، ما خرجت. امي غير كدور تقول لي مالكي حاجبه، مالكي جالسة في الدار، واش تسدت la fac؟ لا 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 بنتي انتي راه ما عجبانيش، انتي راكي ما عجبانيش، دايما كنتسناك تجيبي لي شي تبريه ولا شي مصيبة تدبري لي عليها. اش واقع واش طاري؟ عينيك راه ما عجبينيش فيا. الدور مي تقول عليا حتى دازت ديك 15 يوما. عاد هزيت صاكي وحوايجي ومشيت كندوز من حداه وكنتسنى رد الفعل ديالو ولا شي حاجة، بحال الا دازت من حداه الكلبة. بقى لي شوية وقول لي مشي، بقى ليه شوية ويجري عليا بالحجار، وندوزو نرجع وندوزو نرجع. داك البوليسي ولا بغى يشوف فيا ولا بغى يدير شي حركة، ما رضيتش نطيح عليا الدل المدلل الشعر المقمل ونعطيه النمرة وما يهضرش معايا وقلت لي راه كنبغيك وانا سولتك على القديد وكذا وكذا. اش خصك الكلبة الحرمة والشبه. صافي ديك الساعة تقولي لي هو كردست الشتا ونقول لك نعم. ما بغاني حد، ما حملني حد، خانزه معفنه بحال ديك الكرداسه اللي كتنسايها في السطح حتى كطيح عليها الشتا وتخماج وتعطي ديك الريحة وتزراق. هذاك الشيء اللي طرا ليا، بقيت غادية جاية la fac كنتسنى ربي يعفو عليا ويصيفط لي شي نهار شي message، حتى لواحد النهار وانا نلقى السلام. قلت لي عليكم السلام في واتساب. وهذيك النمرة دايرة واحد الدواره في واتساب مكتوبة فيها الامن الوطني والرايه بالخضر والحمر، داكشي ديالنا. انا غير شتا وقال قلبي زف، قلبي خرج من بلاصتو ورجع. قلت الله على بوليسي، قلت له عليكم السلام كذا كذا. بقينا كنهضروا، قال لي واش نتيا هي اللي عطيتيني النمرة؟ قلت ليه انا بشحمها ولحمها كنت عارفه ان قلبك غادي يرطاب وانك كنتي غير كتيستيني وكتشوفني واش غادي نصبر ولا لا. وكنهضر نهضر نهضر دي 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 دي, دي قال ما قال في داك الواتساب، كنكتب الحصير والزرابي ديال الكتبة. صافي كيكتب هو ويمسح ويجاوبني وصيفط لي القلوبه حتى انا حبيتك وما كانش عندي الفرصة باش ندوي معاك وهكذا. المهم ديك الصورة اللي كاتب ديال الامن الوطني وداير ديك الدواره في واتساب، انا ما عجبتنيش في الاول، كنقول هذا واقيلا شي حد باغي ينصب عليا ولا يتفلى عليا. واش كاين شي بوليسي كيدير الامن الوطني في واتساب ديالو؟ ما يمكنش، مالها la carte ديالو ديال البوليس ديال الخدمة. ولكن واخا هكا قلت لا يقدر يكون هذا استثناء، ولكن الا كان كاع شي واحد شكون هذا اللي غيلقى نمرتي؟ يكون زعما لحتها لحها ولقاها شي واحد. المهم بقينا كنهضروا كيقول لي شوفي الا دزتي محدايا من rond-point ديري راسك ما كتعرفينيش، عمرك ما تهضري معايا في ال rond-point ولا في شي بلاصة. قلت لها هي اللي ما تعاود مولاي عبد، كنبغيك ونموت عليك ونموت على التراب علاش كتمشي، ونموت على دوك الليغات البيضين اللي داير بيضين كتر من سعدي وحياتي ويامي وجهي. صافي السيد بقى لي غير نعبدو استغفر الله، وكندوي معاه وحتى هو كيقول لي حتى انا كنحبك وكذا وكذا. وليت لباسي والمكياجات وال talon والشعورات باش نمشي ونجي la fac، غادي بحال الشيخه la fac، ال talon يوميا كينمله. صافي واحد النهار قال لي غنتلاقاو انا وياك في القهوة الفلان فلانيه. هذيك القهوة بعيدة شوية وجاية في الخرجه ديال المدينة، وماشي شي قهوة محترمه زعما ولا فيها les couples ولا الناس ولا البنات، كيكون فيها غير الدراري اللي كيكميو، ماشي قهوة ديال البنات وداك الملاقيات وداك الشيء. قلت له واش متاكد من هاد القهوة؟ قال لي واش دابا غتبقاي انت تشكي فيا؟ واش انت غادي معاك رجل الامن وغتخافي؟ قلت له تحياتي انا مخزن، الله يدير البركة في المخزن. دار معايا النهار فلان فلاني نتلاقى معاه في القهوة فلان فلانيه مع 8 ديال الليل. انا ما كنتش من العكزات ولبست ما لد وطاب من اللبس ديالي داكشي لعلك ترضين، ولبست واحد ال talon فيه 18 سنتيمتر ما كنعرفش حتى نوقف بيه، فما بالو كي نتمشى. حركت شعري مزيان ب les plaques وهو مزيت، وانا كنحرق فيه داك النهار كنحرق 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 حتى قالت لي امي وا البنت واش كطيبي الشفنج؟ كنشم ريحه الزيت محروقة. قلت لها لا امي غير شعري اللي كنسرح راه غادي عيد الميلاد ديال صاحبتي، وجات انا البارح قلت لها راه غدا غدا عيد الميلاد ديال صاحبتي. صافي تمكيجت قاديت الحجبان درت العكر جيت هي هذيك، خرجت شديت الطاكسي. طبعا ما نقدرش نمشي بهذيك 18 سنتيم اللي لابسه لهذيك البلاصة القهوة. صافي وانا ندخل وكنصوني كيشوفوا فيا كلشي الرجال اللي في هذيك القهوة، كلشي كيشوف فيا كلشي كيتعجب، حتى للسرباي حتى لداك اللي واقف البارمان حتى كلشي كيشوف فيا. هذيك القهوة ماشي ديال البنات نهائيا، فيها غير الكره والقهوة، ما فيها كاع شي حاجة اخرى. كنصوني نصوني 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 في ديك النمرة لا اللي صوني ديال اللي جاوبني، الا جاوبني هو راه جاوبني الحيط. وخرجت وبقيت واقفة حدا القهوة كنصوني نصوني نصوني وكيجيو الدراري يتصروا عليا ونصوني نصوني نصوني. صافي حطيت داك التليفون وقلت غنتسنى يمكن به شي حاجة ولا راه المخزن هذا شي حاجة خرجت ليه من الجنب، وهو يصوني عليا. طامة الكبرى قلت الو، وهي تقول لي الو السلام عليكم. لقيتها الصوت ديال العيالات، ويلي انا اصلا ما عمري سمعت صوتو، كنهضروا غير في الكتبة. قلت لها الو شكون معايا اختي؟ قلت لها لا انا، قالت لي انا الصديقة ديال البوليسي، انا الصديقة ديالته، باش نقول لك بلي هو راه خرجت ليه واحد الخدمة وقال لي نتصل بك وراه خلى لي التليفون ديالو حيت كاين في ال service دابا. انا ما فهمت والو، زربات عليا بدوك الكلمات. قلت لها ماشي مشكل اختي الله ودي. قالت لي شوفي انا راه وصاني عليك، غادي نجي دابا نهزك، انا راه عندي الطوموبيل، غادي نجي نهزك ونديك ردك لداركم. صافي عيطت لك من التليفون ديالو باش تجاوبيني حيت هو داخل دابا لل service ومخلي التليفون. زربات عليا انا كي مكلخه، قلت لها واخا هاني كنتسناك هنا حدا القهوة فلان فلانيه اجي ديني اختي. صافي وتعطلات عليا ساعتين وانا جالسة تما كي ديك تغنجه. كي ديك خلعت الطيور بهذيك الكسوة الطويلة وشعري حالته. دوك الدراري في القهوة كل ساعة يجي شي واحد ينقو عليا بشي نكا. اصلا القهوة ماشي ديال فشكال، ديال دوك الدراري جايين غير يكميو ويشربوا القهوة ويتفرجوا في الماتش. وهي توقف عليا، ما كاين لا طوموبيل لا والو، وقفت عليا بالطاكسي وجات عندي واحد البنت الطول والعرض والارتفاع والمساحة وصحيحه وباينه فيها بنت الوقت. قالت لي اجي ندوي معاك. قلت لها واخا، ودوراتني لورا القهوة، ورا القهوة خاوي تما اصلا الخرجه ديال المدينة. قالت لي واش انت اللي عطيتي النمرة خشيتيها في البوليسي، خشيتيها ليه في يديه؟ قلت لها ما جيت نكمل ديك حتى شدتني من الشعر، دورتني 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 مزيان وسلخاتني ديال بصح ضرب وتقول ما ضربتش. سلخاتني وخلطت لي داك العكر مع الماسكارا مع ال fard à joues مع ال highlight مع الخايلايت مع السايلايت، خلاتني كي الكلبة. وكنغوت ربي اللي خلقني، كندافع على راسي وكان هي صحيحه عليا، طواتني على 4. كنغوت ونوكوك كنغوت ونوكوك ويك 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 ما خليت. وجاو الناس كيجريو مورا القهوة، كاين اللي سمعني بداك كثرة الغوات ديالي، وجاو الناس كيفكونا. وهي طلعت واحد الباترونه واحد حجبان الجن حتى هي، قالت لي لا لا انا مرات البوليسي وعطيتيه النمرة وجاو وراها ليا، وديك اللعبة كاملة ديال الواتساب انا اللي درتها ليك باش نوريك طيحي على الرجالة، رجال العيالات. الكلبة تلقاني عليها شادينها 6 د الرجالة وكديرهم ديك هاب واحد اليد وتصبطهم لديك الجهة. صحيحه تبارك الله، زعما داك النهار كون ماشي دوك الرجالة اللي فكوني كون فرتكتني إربا إربا، كون راني كندوز دابا في الخراز ولا في اخطار مجرمين ولا شي حاجة. المهم سلخاتني مزيان، الحق يتقال والاعتراف خصو يكون في الانسان باش يرتاح وضميره يرتاح ليه. صافي هي هذيك، وبقيت كنبكي على دوك الدراري. مشات هي شدت الطاكسي رجعت في حالها، اش واقع اش ما واقعش هادشي اللي قالت هاد البنت واش كذا. شدوا لي الطاكسي وكمشوا لي 20 درهم، ودخلت للقهوة غسلت فيها وجهي وركبت ومشيت لدارنا. اش كاين اش ما كاين، شافتني امي بهذيك الحالة قلت لها والو، ملي كنت جاية تلقاو لينا الشفاره وسلخونا. صافي دازت مرور الكرام، ماشي مرور الكرام الصراحة اكتئبت فيها وبقى فيا الحال وما بقيتش كنمشي la fac نهائيا. صافي ودازت عليا، ولكن هذيك الصراحة دارت لي العقل. موراها تربيت واحد التربية بحال دوزت العسكر، دخلت سوق راسي ديال بصح ودخلت القراية واغرس غرس غرس غرس، وليت بحال داك البغل اللي داير ليه الدراكات على عينيه، ما كنشوف لا اليمين لا اليسار. تربيت ودازت الايام وعرفت بلي هذاك البوليسي كاع ما مجواج، وهذيك القصة اليومنا هذا ما فهمتها، واش هذيك كانت شي صاحبته، واش طاحت هذيك النمرة ولقاتها شي وحده، يمكن شي وحده كانت مصاحبه معاه ولا حتى هي كيعجبها وبغى يضرب وحده بوحده وشد ديك النمرة ديالتي وعطاها ليها وخلانا بيناتنا مقاتلين، الله اعلم. المهم داك ال contact كامل اللي كانت كتهضر معايا هي، وداك الواتساب والحب والغرام غير هي. هذه هي القصة ديالي، كنتمنى تكونوا ضحكتوا عليا شوية وخديتوا العبرة كما خديت انا العبرة وخديت الدرس، وشكرا لكم على الاستماع.